بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم مشاهدينا الكرام في لقاء متجدد مع حضراتكم كل ليلة من ليالي رمضان المبارك. والحمد لله رب العالمين، انتهى من رمضان 15 ليلة، والنهاردة صلينا الليلة ال16. الحمد لله إن بلغنا رمضان، وإن إن شاء الله يكون تقبل منا ويكون أعتق رقابنا من النار. الحمد لله إن إحنا بلغنا رمضان. أنا بقول الحمد لله الحمد لله الحمد لله. لو حضراتكم فاكرين اتكلمنا قبل كده عن موضوع ان كيف ان هو فضل ونعمه من ربنا سبحانه وتعالى ان هو يبلغنا رمضان، وان احنا نكون فيه. نسال الله العظيم رب العرش الكريم ان يجعلنا من عتقائه من النار في هذا الشهر الكريم. ونبدا بقى كلامنا النهارده، والنهارده هنتكلم عن حاجه في غايه الاهميه، في غايه الاهميه. ومش هقول لكم زي كل مره يا جماعه موضوع الاحاديث الضعيفه والحديث بتاع يا ابن ادم كجري الوحوش في البريه. وقلنا نزلت انا بوست بان الكلام ده لا يوجد في اي كتاب من كتب السنه. تخيل الحديث ده على شهرته وعلى قد ايه تقريبا ما فيش خطيب طلع على المنبر وما قالوش، الا طبعا الخطباء اللي عندهم خلفيه في العلم الحديث، الا ان الحديث ده لا يوجد له اصل في كتب السنه. بل شيخ الاسلام ابن تيميه في الفتاوى قال هذا ليس، يبدو وكانه من الاسرائيليات. الشيخ ابن العثيمين، الشيخ ابو اسحاق الحويني، كلهم قالوا ان هذا الحديث ليس له اصل في السنه، مع ان تقريبا ما فيش حديث، ما فيش خطيب طلع الا لما اتكلم فيه على المنبر. لكن يا جماعه بدقق وبتك دايما على موضوع انك تتحدث باحاديث عن النبي صلى الله عليه وسلم، لازم تتاكد انها احاديث صحيحه. النهارده زي ما بنقول احنا وصلنا في حديثنا اللي هو حديث يحيى بن يعمر، حديث رواه الامام مسلم وغيره في صحيحه، ان النبي صلى الله عليه واله وسلم كان جالسا مع الصحابه. يقول سيدنا ابن عمر اخبرني ابي عمر بن الخطاب بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم اذ طلع علينا رجل شديد بياض الثوب شديد سواد الشعر لا يرى عليه اثر السفر ولا يعرفها منا احد، ثم جلس الى النبي صلى الله عليه واله وسلم واسند ركبتيه الى ركبتيه ووضع يديه على فخذيه وقال يا محمد أخبرني عن الإسلام. قال أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وتقيم الصلاة. كل ما سبق في الحديث، وأن يحيى بن يعمر وحميد بن عبد الرحمن الحميري وفضل الصحابة والإيمان بالقضاء والقدر وفضل الصحبة وفضل القرآن وفضل والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر والولاء والبراء، كل هذه الأمور تطرقنا إليها بفضل الله. جينا النهاردة بقى اتكلمنا عن إيه؟ هنتكلم عن موضوع الصلاة. قبل ما نتكلم على الصلاة اتكلمنا عن عن الطهارة، وقلنا ان اقسام المياه، وقلنا المسح على الجوربين، وقلنا التيمم. اتكلمنا في هذه الامور. نيجي النهارده نتكلم عن حاجة في، يعني مش عايز اقول لك، يعني يكفي ان هي العبادة الوحيدة اللي ما بتسقطش عنك، مالكش حل، هتعملها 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 هتعملها، وهي الصلاة. الصلاة. النبي صلى الله عليه وسلم تخيل وصيته ايه لامته وهو على فراش الموت، لان كان في اخ حبيب بعت لي مره وقال لي انا بصلي على سطر وبسيب سطر. انا مش متخيل ان في حد بيعمل كده، لان النبي صلى الله عليه وسلم وهو على فراش الموت ايه الوصيه اللي كان بيوصيها؟ كان بيقول الصلاه الصلاه وما ملكت ايمانكم. الصلاه ذكرت في القران الكريم 85 مره تصريحا. لفظ الصلاه ذكر في القران 85 مره، و15 مره بمشتقاتها. تخيل حاجه بهذه الاهميه تبقى، يعني تتخيل ان في حد يجيله قلب يتساهل فيها او ما يعملهاش؟ ربنا سبحانه وتعالى يذكرها في القرآن 85 مرة تصريحا و15 مرة اشتقاقا فيما معناها الصلاة او الفاظ قريبة. وحضرتك تقول لي الصلاة انا ما بصليش او مش محافظ او مش مواظب؟ ازاي؟ ازاي؟ وربنا سبحانه وتعالى، ربنا سبحانه وتعالى يعني بيقول لك، انا في آية وقفت عندها كتير، اللي هي ربنا سبحانه وتعالى بيقول وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها. وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها. يعني ربنا سبحانه وتعالى ما قالكش وأمرك بالصلاة، لا، ده قال لك وأمر أهلك بالصلاة. يعني إن أنت تصلي دي مفروغ منها، مش محتاجة ربنا يوجه لك فيها أمر. وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك. يعني ربنا ما قالش وأمر نفسك بالصلاة وأمر أهلك، قال لا، وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها. ناخد منها فايدتين. أول فايدة إن أنت المفروض تصلي قولا واحدا، ما فيهاش فصال، دي ما فيهاش فصال. والأمر الثاني واصطبر عليها، يعني هيحصل، يعني اصطبر فعل بيسموه فعل ايه؟ افتعال، مش فعل صريح، مش فعل مصدري. يعني ايه؟ حاول تصبر نفسك، هتلاقي مشقه، هتلاقي عناد، يقول لك طب هقوم اصلي، طب بكره، طب مش عارف ايه، طب كذا، طب هصلي بدايه من يوم الجمعه الجايه، طب ابتدي اصلي في رمضان، طب ابتدي اصلي في اول الشهر الهجري، طب هتلاقي فيه مشقه، اخذ وعطا. ولذلك يقول لك واصطبر عليها، واصطبر عليها. فيجي واحد يقول لك لا انا مش هصلي، انا مش هذكر ربنا، يقوم ربنا يقول له ايه؟
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. أخذ وعطا، آياتنا جات لك نسيتها وكذلك اليوم تنسى. فحضرتك إذا كنت مش هتسمع لكلام الله عز وجل اللي قال لك وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها، يبقى ربنا سبحانه وتعالى هيعرض عنك. بقول لك النبي صلى الله عليه وسلم وعلى فراش الموت، دي وصيته يا جماعة، دي وصيته. ربنا قال وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم، لأن الصلاة أصلا في أصل، عارف أصل الصلاة إيه؟ كلمة صلاة معناها دعاء. انت ربنا مديك فرصة انك تقف قدامه وتكلمه. لذلك العلماء قالوا زمان ايه؟ بس صلي على حبيبك صلى الله عليه وآله وسلم. قال اذا اردت ان تكلم الله فصلي، واذا اردت ان يكلمك الله فاقرأ القرآن. عندنا علامة من مشايخنا الكبار او العلماء السلف اسمه محمد بن نصر المروزي، ألف كتاب اسمه تعظيم قدر الصلاة. انا برشد حضرتك كده، خش على النت ونزله، كتاب متوافر اسمه تعظيم قدر الصلاة، مجلد كبير كده ما شاء الله ضخم عن تعظيم قدر الصلاة. اللي مش قادر يواظب على الصلاة بقول لك شوف اعرف قدر الصلاة ايه عشان ومدى عظمتها، عشان تلاقي نفسك مش قادر تسيبها. احنا يا جماعة لما بيفوتنا وقت او بنتأخر شوية زي ما حاجة بتاكلني كده، انا شفت المدمن، انا في حاجة ما عملت، في حاجة انا لا في صلاة، في حاجة ناقصاني، عايز تقوم تصلي، عايز تقوم تعملها، عايز تقوم يعني تجيب الدعاء، حي على الصلاة، حي على الفلاح. الصلاة مش هيدوقها واحد علماني، واحد ما عندوش مخ، واحد طالع يقول لك ايه صلوا في رحالكم، دي ما تقولوا صلوا في بيوتكم، هو احنا لازم نمسك على الالفاظ؟ ده جهل، وجهله جهل مركب. ولذلك عجبني اخت ردت عليه رد، قالت يعني هي شدت في القول، لكن ايوه هو صلوا في بيوتكم دي للناس اللي في البيت، طب واللي في الشارع يصلوا في ايه؟ فبنقول لهم صلوا في رحالكم. فبالتالي يا جماعة الصلاة دي مش هيدوق حلاوتها ومش هيحس بطعمتها إلا اللي صلى فعلا وسجد لله عز وجل وبكى وتباكى ومرغ وجهه في التراب. اللي بيقول أنا بصلي على سطر وأسيب سطر، أقول له إزاي؟ النبي صلى الله عليه وسلم بيقول إذا دعي أحدكم فليجب وإن كان صائما فليصلي. يعني إيه؟ يعني حضرتك أما يكون في وقت الصلاة لازم تصلي، لازم الصلاة دي تنفذها في كل وقت. النبي صلى الله عليه وسلم قال في الحديث بني الإسلام على 5 ومن ضمنها الصلاة. النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال لك بين الرجل وبين الشرك والكفر ترك الصلاة. يبقى اللي هيترك الصلاة هيبقى دخل في إن العلماء انقسموا لطرفين، بعضهم قالوا يكفر كفر عملي، وبعضهم قالوا يكفر كفر اعتقادي، ودي مسألة خلاف قديم بالأهل العلم. طب انت حبيبي في الله، أخويا حبيبي، تبقى عايز تبقى في محل شك بين العلماء، جزء بيكفرك وجزء بيقول لا ده كافر كفر عملي مش كفر اعتقادي، تبقى انت كده على الأعراف مش عارف انت رايح فين. انت تقبل على كده بنفسك؟ انت بتقول انا بصلي على سطر واسيب سطر، طب انت سبحان الله بتصلي لمين وبتبطل لمين؟ يعني انت لما بتصلي بتتوجه الى الله عز وجل، اني وجهت وجهي الذي فطر السماوات والارض حنيفا وما انا من المشركين، ان صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك امرت وانا اول المؤمنين. دعاء الاستفتاح اللي في الصلاه انت بتقوله في الصلاه، بعد كده بتيجي عليك اوقات بتبقى مش مقتنع بالله ده عشان تقول له الكلام ده؟ اكيد لا. يبقى بالله عليك حبيبي في الله ما تقوليش انا بدوس على سطر او بصلي على سطر واسيب سطر. ده انا هقول لك حاجه غريبه جدا، عندنا تابعي اسمه عبد الله بن شقيق قال كلمه صعبه قوي. قال لك كان اصحاب النبي صلى الله عليه واله وسلم لا يرون شيئا من الاعمال تركه كفر الا الصلاه. يا ستير يا رب، كانوا لا يرون شيئا. الله يبارك فيك يا ابو يوسف، جزاك الله خيرا، ربنا يجعلنا من المحافظين على الصلاه يا اخ فاروق، جزاك الله خيرا. كانوا لا يرون شيئا من الأعمال تركه كفر غير الصلاة. أنا أبقى في حيرة من أمري، أنا كافر ولا مش كافر؟ النبي صلى الله عليه وسلم قال رأس الأمر الإسلام وعموده الصلاة وذروة سنامه الجهاد في سبيل الله. يعني لو الإسلام ده بيت، الإسلام ده بيت نقول له إيه؟ نقول لك العمود اللي واقف عليه البيت. انت تعرف دلوقتي لو اي في مباني كده تقول لك هو العمود ده موجود لو يتشال بس ما ينفعش ده البيت يقع، اهو العمود اللي موقف بيت الاسلام هو الصلاه. وزي ما حبيبي بيسال ويقول لك طب واللي بيأخر الصلاه مصيبه، ان الصلاه كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. قال العلماء
أي تؤدى في وقتها. انت تعرف ان في علماء بيقول لك من ترك صلاة تكاسلا لا يؤديها لأنه مهما فعل لن تقبل. ده قول العلماء هنا في السعودية. يعني قال لك إذا أنت كنت قاعد كده والعصر أذن وما صليتش وقعدت تضيع وقت، فجاء وقت المغرب فأذن المغرب، هتقوم تتوضى وتصلي العصر؟ يقول لك لا، من تركها تهاونا وتكاسلا لا يؤديها لأنها لن تقبل. ليه؟ لأن الآية بتقول إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا، لها وقت، عدى وقتها خلاص ما لهاش لازمه، ما تصليهاش. زي ما يكون حضرتك بتاخد دواء مثلا، والعلماء او الاطباء والجماعه اللي بياخدوا مثلا في ادويه معينه، الدكاتره يقول لك لازم تاخده في ميعاده، لو ما خدتوش في ميعاده مشكله، فيقول لك عدى ميعاده، يقول لك خلاص ما تاخدوش هيتعبك اكتر. فلله المثل الاعلى مثل شبيه، اللي ما يصليش الصلاه في وقتها مشكله. ولذلك التهاون ده قمه. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. ويل للمصلين، ده ربنا بيقول ويل، والويل واد في جهنم. ليه؟ الذين هم للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. يا ستير يا رب، عن صلاتهم ساهون لهم الويل. طب امال اللي ما بيصلوش رايحين سقر. ما سلككم في سقر؟ قالوا لم نكن من المصلين. لم نكن من المصلين. طب انت حبيبي في الله تتحمل سقر؟ تتحمل العذاب؟ ده الصلاة دي راحة نفسية ما بعدها راحة. أنا مش هجيب لك كلام علماء الغرب واللي قال لك إن حركات الصلاة تنفع الجسم وتفيده وتريح الجسم. وهقول لك إن أحد المشايخ مرة كان في مطار من المطارات، وهو جه الوقت الصلاة فجمع الإخوة وقعدوا يصلوا. هم قعدوا يصلوا، بيقول لك لا، واحد بيبص لهم كده ويبكي ويبكي واستنى أول ما خلصوا صلاة راح له وقال له فضيلة الشيخ أنا فلان الفلاني تعرف؟ قال له لا ما أعرفكش. هو كان الراجل أجنبي. قال له انت بتعمل ايه الحركات الغريبه دي؟ قال له دي الصلاه. قال له تعرف؟ قال له ايه؟ قال له انا عندي صداع والم في راسي ما بيفارقنيش، فقط بيذهب لما بسجد، اما بعمل نفس الحركه اللي انت بتعملها دي. طبعا انا مش هتقول لي بقى انت اتدروشت، ما تستشيخلناش، احنا متفقين ان اسمها ما تستشيخلناش. كن نفسك، بلاش تتكلف، بلاش تتصنع، بلاش تعيش الدور. احنا كلنا مسلمين وكلنا جنود بندافع عن الاسلام، دوري ودورك ودور كل واحد، ما تستشيخلناش. بس بقول لك ده، والشرع لا يثبت بالتجارب، بقول لك انا معاك، انا موافق. بس ده واحد سجد واسلم لما لقى الراحه، كل الراحه في انه يسجد. انت ليه تحرم نفسك من البعد عن ربنا اللي قال عن النبي صلى الله عليه وسلم اقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد فاكثروا الدعاء في السجود. انت كل ما تتذلل لله وتنزل وتقرب، تنزل لتحت تقرب لله عز وجل، فتكون قريبا من الله. ليه تحرم نفسك من الفضل ده؟ ليه تحرم نفسك من ان انت تكون قريب من الله عز وجل؟ ليه؟ ليه كده؟ لفايدة مين ولا لمصلحة مين؟ معاك باسبور، مش انت عالق وعايز تسافر وكلام من ده؟ طب انت عالق عايز تسافر من بلد لبلد، من دنيا لدنيا. طب ايه رايك لو انت عالق في الاخره؟ عالق يا شيخ، فيه انت بتتكلم كلام غريب. ايوه، ما هو النبي صلى الله عليه وسلم قال اول ما يسأل عنه العبد يوم القيامه الصلاه. الصلاه اول، هي الباسبور بتاعك. تيجي داخل تتحاسب كده، وريني باسبورك، مكتوب فيه الخمس صلوات بيصليها كذا كذا، سليم، يلا باسبورك عدي اطلع الطياره. أول ما يسأل عنه العبد يوم القيامة الصلاة، فإن صلحت صلحت وسائر عمله، وإن فسدت فسدت وسائر عمله. هي دي الباسبور بتاعي، هي دي الختم، هي دي الختم اللي على الباسبور. وزارة الخارجية أو الجمارك أو الجوازات الخاصة بالجنة، إنجاز التعبير يعني، أرجو أن أنا أكونش بفتئت، هتدي لك الختم لما تلاقي حضرتك بتصلي. أول ما يحاسب عنه العبد يوم القيامة الصلاة، فإن صلحت صلحت وسائر عمله، أو في رواية فقد أفلح ونجح، وإن فسدت فقد خاب وخسر. لا إله إلا الله. بتحب النبي؟ تحبه صلى الله عليه وآله وسلم. طب النبي كان بيحب حاجة؟ كان بيقول لي النبي صلى الله عليه وسلم، كان بيقول لك وجعلت قرة عيني في الصلاة. انت في واحد يقول لك كده انا احلى حاجة عندي اما ببقى قاعد مثلا كده بشرب فنجان قهوة وقاعد كده في الريف وبتفرج على الخضرة وبعمل مش عارف ايه، بحس ان انا يا سلام، راحة نفسية، قرة عين. طب النبي صلى الله عليه وسلم قال لك وجعلت قرة عيني في الصلاة. مش بتحبه؟ مش بتقلده؟ مش عايز تبقى زيه؟ طب هو ربنا سبحانه وتعالى عمل لك ايه؟ او سبحانه وتعالى منعك من ايه عشان تمنع نفسك من انك تروح في فضله وكرمه ومنه سبحانه وتعالى؟
عشان النبي صلى الله عليه وسلم يقول لك الصلاة الصلاة وما ملكت أيمانكم. أول حاجة لازم تعملها وآخر حاجة لازم تعملها الصلاة. العبادة الوحيدة اللي لا تسقط، ولازم تأديها 5 مرات، وفرضت في رحلة الإسراء والمعراج قبل الهجرة بحوالي سنة، سنة ونص. يعني فرضت وكانت الأول ركعتين، كانت الصلاة كلها ركعتين، وبعدين بعد الهجرة بقت على الصورة اللي احنا عليها. طيب أنا كمسلم بعد ما عرفت الكلام ده كله ينفع أخر الصلاة؟ صلى الله عليه وآله وسلم، ينفع أخر الصلاة؟ ينفع ما أصليش؟ ينفع إن أنا أعرف كل الأجر العظيم ده وكل الثواب العظيم ده وما أصليش؟ ينفع إن أنا أبعد نفسي عن رحمة ربنا سبحانه وتعالى؟ ينفع إن أنا يعني أبقى هقول لك حاجة أخيرة بقى، عشان يعني فضل الصلاة كبير قوي. هقول لك حاجة أخيرة عشان أختم في الموضوع ده وأتكلم في حاجات خاصة بالصلاة نفسها. لما يكون أنت في القبر وبتحاسب، فيجي ملائكة العذاب، في حاجة هتطلع تقول لا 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 ليس من قبلي مدخل. عارف هي إيه؟ الصلاة والزكاة والصدقة. وهنتكلم عن الصدقة وعن الزكاة وعن زكاة الفطر. زكاة الفطر اللي بيحصل فيها كلام كتير قوي قوي قوي، والناس كأن الزكاة كلها خلصت ومش فاضل غير زكاة الفطر، عايزين يطلعوا 15 جنيه. يعني سبحان، ما اعرفش اللي جاب 15 جنيه دي جابها منين. يعملوا ايه ال 15 جنيه دول؟ وهو يجوز اصلا انها تخرج فلوس؟ وبناء على قول مين؟ يعني انا اسيب قول النبي وجمهور العلماء اللي قالوا انها تخرج عينا يعني حبوب، وامسك في قول واحد مردود عليه، قول مرجوح، يقول لك اصل مصلحة الفقير. مصلحة الفقير اللي خلقه اعلم بيه منك. والفقير دلوقتي يا حبيبي اغنى مليون مرة من الفقير على عهد النبي صلى الله عليه وسلم. فقير اليومين دول روح شوفوا بيعمل فرح ازاي. فقير اليومين دول روح شوفوا بينفق ازاي. فقير اليومين دول روح شوفوا بيصرف كروت شحن على الموبايل قد ايه وباقة نت. كانوا افقر مننا 100 مرة، والنبي صلى الله عليه وسلم ما قالش مصلحة الفقير. احنا نعرف اكتر من النبي مصلحة الفقير اللي قال طعمة وطهرة. هنتكلم على الزكاة، بس اديني يومين 3 كده على ما يجي وقتها، وهأصل لك المسألة وهديك كل اللي انت عاوزه، اعرفك كل اللي انت، وارد لك على كل الشبهات ان شاء الله. بس بقول لك دلوقتي انت في القبر بتاعك ويأتي ملائكة العذاب، هتيجي الصلاة دي وتدافع عنك؟ لا لا ليس من قبل مدخل. ده كان بيصلي، كان معروف، كان معانا في المسجد. النبي صلى الله عليه وسلم لما يجي له لعمة يقول له انا عايز اصلي في البيت، يقول له لا تسمع الاذان. بعد ما مشي الراجل وقال له اداله رخصه، لا بتسمع الاذان، اذا فلم. مفيش رخصه، مالكش مبرر. هتصلي وهتصلي في المسجد. مفيش حاجه اسمها كده. الصلاه صله بين العبد وربه. العهد الذي بيننا وبينهم الصلاه، من تركها فقد كفر. اظن بعد كده الموضوع خلصان. جبتها لك في الحياه، وجبتها لك للنبي، وجبتها لك لحب النبي، وجبتها لك وصيه النبي وهو بيموت، جبتها لك وانت في القبر. اظن بقى لازم ده يتحرك. لازم ما تسيبش الصلاه دي. لازم تبقى ماسك باسبورك معاك. انا قلت لك قبل كده امسك سلاحك، اللي هو ايه فاكرينه؟ كان القران. تمسك سلاحك وتمسك باسبورك عشان تعدي. ما احنا عارفين ان الدنيا دي دار اختبار. الدنيا دي مجرد دار اختبار، مرحله وهتعدي. طيب عشان النهارده ان شاء الله نبقى احنا كده اتكلمنا في الصلاه، فضل الصلاه. اظن دلوقتي اتمنى محدش يقول انا بأهمل في الصلاه او ما بصليش. صلي وتوب على اللي فات، واللي فات مات. اركع صلي ركعتين توبه وقول فيهم دعاء سيد الاستغفار على اللي فات. واذا قدرت تصلي مع كل صلاه، يعني اذا امكن، ما امكنش ان شاء الله التوبه تجب ما قبلها. وارجع النهارده كده انوي صلي، ما تسيبش صلاه. قول يا رب مش هسيب صلاه من هنا وجاي، من هذه اللحظه. تدخل صلي العشاء وانتهى الامر، مفيش صلاه هتتساب بعد كده. اول حاجه طبعا في الصلاه يا احباب، ودي طبعا مهمه جدا، موضوع الاذان والاقامه. ما ينفعش صلاه من غير اذان واقامه. وانا هتكلم في الاذان عشان في حتتين كده بس في ناس بيعكوا فيهم شويه، مع احترامي، فاحنا هنقولهم. طيب الاذان ليه شروط صحه؟ عشان الاذان يصح ليه شروط صحه، ايه هي؟ هنقولها بسرعه وانا مش هقف فيها كتير لان مش كلنا مؤذنين، بس هعدي عشان ارد على نقط. اول حاجه النيه. لازم يكون اللي بيأذن عنده نيه ان هو طالع يأذن، مش واحد مثلا طالع بيجرب صوته حلو ولا لا. فالنيه ديت اتفقنا عليها. تاني حاجه ان يكون المؤذن مسلما، ما تجيبليش مؤذن كافر.
تالت حاجة أن يكون ذكرا، لأن الأذان ده معروف على مدى الإسلام إن هو للذكور. أن يكون عاقلا، أن يكون مميزا، أن يكون ناطقا، مش هتجيب واحد أخرس يأذن، مش هيأذن لي بالإشارة. شرط صحة الأذان بعد ذلك أن يكون بعد دخول الوقت. لو واحد أذن قبل الوقت نقول له أذانك مش صحيح، ما تجيش تأذن لي قبل الوقت. تمام؟ طيب أن يكون من واحد. إيه من واحد دي بقى؟ دي نقطة من الأولانية هتكلم فيها. يعني إيه من واحد؟ يعني أنا بأذن وبعدين مثلا إحنا صايمين فزورت، أو الكلام وقف في فمي مش عارف أتكلم، فجي واحد تاني يكمل اللي أنا بقوله، ولا يجيب الأذان من الأول؟ لا، يجيب الأذان من الأول. خلاص، ما يكملش عليا، يجيب الأذان من الأول. يجيب الأذان من الأول. تالت حاجة الترتيب، أو آخر حاجة الترتيب، ترتيب الألفاظ اللي احنا عارفينها، وبعد كده الإيه؟ الموالاة. عدت علينا حتة أن يكون ناطقا، يبقى موضوع أن يجيب لك راديو ويحط لك في المساجد يقول لك توحيد الأذان، نقول له ده عند مين من أهل العلم قال ذلك؟ اللي يقول لك عايزين نحط راديو وتوحيد الاذان ومش توحيد الاذان، والاذان تعب ناس معينه، والازمه اللي احنا فيها ديت في ناس فرحانه ان المساجد مقفوله. تخيلوا، هم اتفقوا معانا على ان احنا بيقول لك المساجد بتقفل عشان اجراءات احترازيه واجراءات صحيه وبتاع، لكن هم فرحانين ان المساجد اتقفلت. تخيل في ناس فيها كده. حسبنا الله ونعم الوكيل. فبنقول المهم ان لازم يكون ناطق، فبالتالي حضرتك ما ينفعش الاذان يتحط في مذياع او راديو ونسمع منه. طيب، في بعض السنن هنقولها برضو بسرعة كده، ان المؤذن يكون حسن الصوت، يكون امين. امين ليه؟ عشان يجي يدن وقت في وقته. يعني انا في النهارده بوست عامله احد الاحباب يقول لك انا عايز اعرف هم الائمه الاذان بيتاخروا ليه؟ يعني هو فاكر مثلا بيبقى بيتاكد قوي، فاكر مش عارف ايه، شكله زعلان عايز يفطر بسرعه، فعامل بوست كده وبتاع. فيعني لازم يكون امين على الوقت، علم بدخول الوقت فيؤذن، مش مره مستعجل، مره عطشان في المغرب يقوم مدن بدري مثلا دقيقتين ثلاثه. فطبعا لازم الامام انه يكون ايه؟ المؤذن يكون امين. يكون عالم بالوقت، يعني يقدر يميز ان الوقت ده وقت اذان ولا مش وقت اذان. يكون متطهر، دي كلها سنن للمؤذن. ان يكون قائما، يعني ما يصليش ما يأذنش وهو قاعد، من السنه ان هو يأذن وهو واقف. ان يكون على مكان عالي اذا امكن، اللي هو يعني من علو. ان يكون رافعا وجهه وجاعلا اصبعيه في اذنيه كده وهو بيأذن، الله اكبر الله اكبر. بعد كده ان يستقبل القبله، وفي حي على الصلاه يلتفت على اليمين، وفي حي على الفلاح يلتفت على الشمال. وبعد كده ان الاذان بتاعه ده يكون في اول الوقت. يعني في ناس، احنا دلوقتي في السعوديه بالرغم من ان في مشكله دلوقتي في الموضوع ده، يعني العشاء بتأذن في المسجد الحرام بعد الأذان في المسجد اللي جنبي بشوية، لكن ده من السنن، ده جائز وده جائز، ده جائز وده جائز. طبعا الحبيب اللي بيعلق يقول لك اللي بيقول توحيد الأذان، اللي يقول احنا بنقول قال الله قال الرسول، يجيبوا لنا دليل واحنا على العين والراس نمشي عليه. انا ليه احرم اصلا؟ يعني انا النبي صلى الله عليه وسلم بيقول اطول الناس اعناقا يوم القيامه، كنايه عن رفعه الشأن، وانهم يبقوا يعني ربنا سبحانه وتعالى يضعهم في مكانه عاليه. وفي روايه اعناقا يعني اسراعا لدخول الجنه هم المؤذنون. انا احرم كل الناس اللي هتأذن دي واجيب واحد بس يدن في راديو واعرضه على الناس كلها؟ ايه الفايده الشرعيه اللي هتعود من الكلام ده؟ يعني انا بتكلم كده من باب الفايده الشرعيه. ليه يعني طالعين بالموضوع ده؟ لا يوجد له اي فائده شرعيه، وانما الناس حاقده على سماع صوت الاذان. زي ما طلعت قبل كده ممثله ولا معرفش بتشتغل ايه تقول لك المؤذنين بيزعجوني. مش عارف بيزعجوكي في ايه حضرتك؟ يعني سهرات الاماكن المشبوهه ما بتزعجكيش، والصخب والاذان اللي بيزعجك؟ في بعض مؤذنين صوتهم مش حلو، نجيب مؤذن صوته حلو، لكن مش نلغي الاذان عشان خاطر حضرتك. فطبعا يا جماعه بنقول توحيد الاذان والكلام ده خلاف السنه، والحمد لله انه كان يتنفذ وما تنفذ. طيب، بعد كده هنتكلم في حاجة في غاية الأهمية. احنا جبنا الراجل اللي أذن وصوته حلو ووقف مكان عالي وحط صبعه في ودنه وقال الأذان بصفاته السليمة وقال بوضعه السليم وكل حاجة، واتفقنا على كده. أنا عايز أصلي بقى، هل يجب أن تكون هناك شروط عشان تكون صلاتي صحيحة؟ الكلام اللي أنا هقوله ده يا جماعة هو قمة الأهمية في الصلاة. يعني لازم تعرفه، لأنه هو أهم حاجة في الصلاة. وهو ايه؟ باب شروط صحة الصلاة. يعني ايه شروط صحة الصلاة؟ يعني الشروط التي يجب ان تتوافر كلها جميعا حتى تصح صلاتك،
حتى تصح صلاتك. والله احنا بنقول ان مش الازهر على العين والراس وعلماء على العين والراس، لكن ليس كل ما يقوله اي احد يعمل به. ما هو طلع لنا واحد من الازهر من يومين ثلاثه قال لك ان زكاه الفطر لسنتين قدام تخرج النهارده. ما اعرفش جابها منين دي، مين قالها من اهل العلم؟ مين قالها من اهل العلم؟ احنا اتفقنا يا جماعه، العلم قال الله قال رسوله قال الصحابه هم اولو العرفان. ما العلم نصبك للخلاف سفاهة بين الرسول وبين قول فلان. انا بقول لك الرسول علمنا كده والصحابه كانوا بيأذنوا كده، فما تقوليش اصل فلان قال كده، فلان ده يؤخذ من قوله ويرد، انما النبي صلى الله عليه وسلم هو اللي يؤخذ بقوله. الامام مالك لما اشار لقبر النبي صلى الله عليه وسلم قال ايه؟ كل يؤخذ من قوله ويرد الا صاحب هذا القبر. يبقى مين الوحيد اللي احنا نتبعه جهرا نهارا؟ نتبعه بدون تفكير النبي صلى الله عليه وسلم. طلع واحد افتى فتوى غلط، خلاص جزاه الله خيرا، له اجر انه اجتهد واخطأ، لكن اللي نعمل بكلامه هو النبي صلى الله عليه وسلم. هل على النبي صلى الله عليه وسلم على الخلفاء الراشدين عملوا حاجه اسمها توحيد الاذان دي؟ لا. طب احنا نعملها ليه؟ احنا نعملها ايه؟ الداعي ايه؟ الداعي الشرعي ايه؟ المقتضى الشرعي؟ مفيش. قالها مين بقى؟ مالهاش مين؟ خلاص دي قضيته، دي قضيته هو. لكن احنا بنقول ان العلم قال الله قال رسوله قال الصحابه هم اولو العرفان. دي في نونية ابن القيم. ما العلم نصبك للخلاف سفاهة بين الرسول وبين قول فلان. ما اقولكش الرسول قال تقول لي الازهر قال، عادي. الامام الشافعي كان يقول كل كلامي يخالف كلام رسول الله صلى الله عليه وسلم فانا راجع عنه. الشافعي قال انا راجع في كلامي. الامام احمد قال لك اذا وجدتم كلامي يخالف كلام رسول الله صلى الله عليه وسلم فاضربوا بكلامي عرض الحائط. فالائمه الكبار قالوا كلامنا اذا خالف النبي ما تعملوش بيه. فما حضرتك هتيجي تقول لي فلان قال او على العين والراس ما يقول، هو انا ماسك لسانه؟ بس دليله ايه؟ بناء على ايه؟ قال ليه دي تتوجه لي هو ما تتوجهش لي انا؟ الله اعلى واعلم. الله يجزيك خير ويبارك فيك. الرسول هو القدوه صلى الله عليه وسلم، لان احنا الدين. هو انا هسال سؤال مع احترامي للازهر، ازهر على العين والراس، هو قبل الازهر ما كانش في دين؟ يعني هو سؤال بس كده بيشرح نفسه. والازهر على العين. انا شيخي المباشر فضيله الشيخ الدكتور عبد العاطي الصيفي ازهري واعتز بذلك، وهو على العين والراس. كبار مشايخنا من مشايخ الازهر على العين والراس. الشيخ عبد العظيم البدوي مشايخ الازهر على العين والراس. كل المشايخ على العين والراس، مفيش مشكله. بس اللي انا بقوله لك هو قبل الازهر ما كانش في دين؟ يعني هو الدين ما بقاش دين الا لما الازهر جه؟ ما انا قلت قبل كده، قلت لكم ان الازهر انشئ اصلا لنشر المذهب الشيعي في مصر. وارجع للمصادر والموسوعات والويكيبيديا وغيره، قول لهم اسال كده ما سبب نشر الازهر انشئ لنشر المذهب الشيعي الفاطمي في مصر، المذهب العلوي. ما كانش انشئ عشان المذهب السني. لكن الحمد لله ارتد الازهر، مش ارتد يعني خرج من الدين، لا، يعني الحمد لله رجع للمنهج السليم. وما جه صلاح الدين الايوبي وعدل الموضوع فبقى الازهر كده. فالازهر قال او الازهر عاد، مفيش مشكله. ما الازهر دلوقتي بيحارب الختان بطريقه غريبه جدا، مع ان انا اثبتت لك بالدليل واقوال العلماء واقوال اهل العلم انه اللي يحارب الختان او يمنع الختان على ولي الامر ان يحاربه. فحضرتك الازهر على العين والراس، اختلفنا او اتفقنا معاه على العين والراس، ومش انا اللي اتفق او اختلف، انا ايه هكون اصلا؟ انا ولا شيء. بس بقول علمائنا اللي معهم الدليل لما يختلفوا يبقى نرجع للدليل. حضرتك لا تقلدني ولا تقلد مالكا ولا الشافعي، زي ما كان الامام بيقول لا تقلدني ولا تقلد مالكا ولا الشافعي، ولكن خذ من حيث اخذوا، اللي هو ايه؟ السنه. دي قاعده حلوه، جزاك الله خير يا بوسف انك جبتنا في الحته دي. لا تقلدني ولا تقلد مالكا ولا الشافعي، لا تقلد مالك ولا تقلد الشافعي، لا، ولكن خذ من حيث أخذوا، اللي هو إيه؟ قال الله قال رسوله. بس نخش بقى في الموضوع بتاعنا عشان من إيه خرجنا منه بسرعة كتير كده. نتكلم في الحتة المهمة. إيه الحتة المهمة؟ شروط صحة الصلاة. لو حضرتك هتصلي لازم في شروط تتوفق معاك مهمة جدا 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 جدا. طيب احنا قبل كده قلنا شروط صحة الغسل، وقلنا شروط صحة الوضوء، وقلنا منهم 4. قلنا هم لازمين، اللي هو ايه؟ النية والاسلام والعقل والتمييز. قلنا ال4 دول خليهم كده معاك على طول، دول كده اركنهم على جنب. دول شروط صحة الصلاة. بعض العلماء قالوا ان هم مش من الشروط، ده من الاركان. مش هنختلف، المهم ان هم لازمين عشان تصلي. عشان تصلي حبيب قلبي، وانا ازعل منك؟ ده انت حبيبي. انت حبيبي من ايام الجيزة ومن قبل الجيزة وبعد الجيزة. الله يبارك في عمرك حبيبي، وجزاك الله خير. انت بتدينا فرصه ان احنا نوضح نقط، وكلامك انا استمتع بكلامك حبيبي، جزاك الله خير. انا اسامحك عليه وفي ايه؟ مش اي مشكله خالص، جزاك الله خير. لكن انت فرصه بتدينا فرصه ان احنا ننوه على نقط، وانت لعلك بتتكلم بلسان اللي هيسال هيقول كذا. ممكن تكون مش معتقد في اللي انت بتقوله ده، بتقوله من باب انك يعني بتفرش لي عشان اقول. فجزاك الله خيرا حبيبي، حياك الله حبيبي.
طيب نقول بقى شروط صحة الصلاة عشان دي مهمة. انت عمال تخرجوني بره الموضوع وترجعوا تقولوا ده طول. لا مش هنطول، هنقول ايه شروط صحة الصلاة. يعني الشروط التي ينبغي ان تتم لكي تصلي. اذا فقدت هذه الشروط، اي شرط منها بس حتى، يعني احنا هنقول 9، لو ال8 اتحقق واحد ما اتحققش ما ينفعش الصلاة. طب اول 4 ايه؟ قلناهم بسرعة كده اهو: النية، الاسلام، العقل، التمييز. دولت في كل الايه، في شروط صحة الاعمال كلها. طب اللي بعد كده ايه؟ الطهارة مع القدرة. طهارة الثوب والبدن والمكان. طهارة الثوب والبدن والمكان. يبقى حضرتك عشان تصلي يكون عندك اسلام ونية وعقل وتمييز، ويكون الثوب اللي انت لابسه طاهر، ويكون جسمك بدنك طاهر، ويكون المكان اللي هتصلي فيه طاهر. يبقى دولت 5 شروط من شروط صحة الصلاة. فاضل لي 4. أول حاجة بعد ال4 اللي احنا اتفقنا عليهم: إسلام ونية عقل وتمييز، طهارة الثوب والبدن والمكان. ما ينفعش تصلي في ثياب نجسة، ما ينفعش تصلي في أرض مغصوبة أو أرض نجسة، ما ينفعش تصلي وعلى جسمك نجاسة. طيب أنا صليت واكتشفت إن على بدني نجاسة، زي ما النبي صلى الله عليه وسلم كان بيصلي في نعليه، ويجوز الصلاه بالنعل، يجوز الصلاه بالخف. يعني اللي كان من الناس قبل واحد في الحرم يقول له انت لابس داخل بالحذاء، يجوز، وورد عن النبي صلى الله عليه وسلم ذلك في الاحاديث الصحيحه. فالنبي صلى الله عليه وسلم كان بيصلي فخلع خفيه وهو بيصلي وحطهم على جنب. فبعد الصلاه بيسالوه الصحابه، عملوا زيه طبعا، لو بيعمل عملوا زيه. ليه؟ قال اتاني جبريل فاخبرني ان فيهما قذرا، يعني خبث او يعني نجاسه، فشلهم. فيبقى اذا حضرتك لو انت بتصلي اكتشفت ان ثيابك فيها حاجه نجسه، حضرتك تخلع الثياب دي اذا كان يجوز انك تخلعها. مش هت يعني تظهر عورتك. يعني لابس مثلا قميص وبنطلون وفيهم جاكيت، وانت جاي تسجد كده تبص لقيت على كم الجاكيت اعزك الله حاجه نجسه. تمام؟ كنت مثلا ايه جنبك طفل صغير، فالله يعزك عمل عليك مثلا حمام او شيء لا قدر الله، تقوم قالع الجاكيت وانت بتصلي ومكمل صلاه. طب انا بصلي جلباب زي ده او قميص زي ده، وما فيش، لو قلعته هيبقى تحته مثلا ايه، هتظهر العوره، واكتشفت كده، تكمل الصلاه طالما انت دخلت في الصلاه بالفعل، طالما انت دخلت بالصلاه في الفعل. تمام؟ يبقى الشرط الخامس في شروط صحة الصلاة: طهارة الثوب والبدن والمكان. طب والشرط السادس لسه قايلينه حالا: ستر العورة. ستر العورة. تمام؟ يجب على الإنسان أن يستر عورته في الصلاة. طب إيه عورة الرجل في الصلاة وعورة المرأة في الصلاة؟ عورة الرجل في الصلاة من السرة، تمام، إلى الركبة، مع وجوب أن يكون على كتفيه شيء، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: لا يصلين أحدكم وليس على عاتقيه شيء. يعني ما ينفعش تصلي وانت كتفك عريان. العورة بتاعتك من السرة إلى الركبة، لكن لازم كتفك يبقى مستغطي في حاجة. زي ما حضرتك كده لما بتيجي تصلي وانت لابس لبس الإحرام، مش بتصلي وانت لابس لبس الإحرام، بتبقى كله كده واللبس لحد تحت وخلاص. تمام؟ فيبقى عورة الرجل كده. طب عورة المرأة في الصلاة: المرأة كلها عورة في الصلاة ما عدا الوجه والكفين، إذا لم تكن في حضرة الأجانب. إذا كانت في حضرة الأجانب. تمام؟ يعني المرأة، أنا بقول لك المرأة كلها عورة، لكن لو واحدة بتصلي في بيت لوحدها ومفيش حد شايفها يجوز إنها تظهر الوجه والكفين. تمام؟ تمام. في الاخر ان شاء الله نتكلم عن طريقه الوضوء. احنا طبعا شرحنا الوضوء تقدر ترجع للحلقه اللي فاتت واللي قبلها اتكلمنا فيها في الوضوء، ممكن ترجع لهم، لكن برضه هقول لك طريقه الوضوء في اخر الكلام ان شاء الله، في اخر اللقاء ده باذن الله. طيب، يبقى اذا حضرتك دلوقتي عرفت ان شروط صحه الصلاه منها ستر العوره. يبقى انا عندي 9 شروط، عرفت منهم 4 هم: النيه والاسلام والعقل والتمييز، بعد كده طهاره الثوب والبدن والمكان، بعد كده ايه؟ ستر العورة، بعد كده ايه؟ استقبال القبلة. لازم استقبل القبلة، ما ينفعش تصلي والقبلة مش موجودة. وفي صلاة الفرائض لا يجوز انك تصلي لغير القبلة، لا يجوز انك تصلي لغير القبلة. طيب واحد مسافر، طبعا في صلاة السنن، طبعا في صلاة السنن، بس انا كنت عايز اتكلم في حتة ايه هي. حضرتك وانت بتصلي في السيارة او في الطيارة ومسافر طريق ومش هتلحق الوقت، الاول توجه نفسك جهة القبلة
وبعد كده السياره لفت يمين لفت شمال كلام من ده، يبقى انت عملت اللي عليك. بتصلي في الباخره بتصلي في كده، يبقى وجه نفسك للاتجاه القبله الصحيح. وبعد ما اذا اتحركت او غيرت، يبقى انت كده ايه عملت اللي عليك. فانت بقدر الامكان فاتقوا الله ما استطعتم. فاتقوا الله ايه ما استطعتم. طيب، يبقى استقبال القبلة شرط من شروط صحة الصلاة. شرط من شروط صحة الصلاة. الشرط اللي بعد كده ايه؟ دخول الوقت او العلم بدخول الوقت. يعني ايه؟ يعني واحد مثلا جه صحي بالليل كده قال لك ايه ده نهار هيشقشق، ده شكل الفجر جدا، قام صلي الفجر. نقول له ايه؟ صلاتك صحيحة؟ لا. طب ده صلى وصلى الفجر وعمل كل حاجة. نقول له لا. ليه؟ لانك ما دخلش الوقت. يبقى الوقت او العلم بدخول الوقت شرط من شروط صحة الصلاة. عشان لو انت صليت في غير وقت، زي واحد مثلا جه كده مستعجل وافتكر ان ايه ده يا جماعه انا قبل ما اقعد اكل بقى اصلي العشاء، صلى العشاء وهو قاعد ايه ده العشاء لسه ما اذنش، ده اذن خلاص يا عم ما انا صليت بقى الحمد لله. صلاتك غير صحيحة، يجب ان انت تعيد الصلاة. فالعلم بدخول الوقت شرط من شروط صحة الصلاة. تعالى كده ايه نجيب الشرط الاخير بقى اللي هو اجتناب النجاسة. اجتناب النجاسة في الصلاة. يبقى أنا عندي كده 9 شروط: الإسلام، العقل، التمييز، الطهارة مع القدرة للسبل البدن والمكان، دخول الوقت، ستر العورة مع القدرة طبعا، اجتناب النجاسة لبدنه وثوبه، استقبال القبلة والنية. دول ال9 شروط بتوع صحة الصلاة. ممكن ندمج شرط فيهم اللي هو الشرط بتاع طهارة السبل البدن والمكان مع اجتناب النجاسة لثوبه وبدنه وكذا. ممكن ندمجهم مع بعض. يعني ما فيش أي إيه، مفيش مشكلة نخليهم 8 بدل 9 أو نخليهم 9 زي ما هم. المهم إنك تعمل 9 دول أو ال8 دول أما تيجي تصلي. عشان حبيبي اللي كان بيقول على الوضوء، الوضوء زي ما يا جماعة قلنا بمنتهى البساطة إنك تغسل يديك 3 مرات مع التخليل، وبعدين تمسح شوية مية كده بإيدك، تحط شوية مية في إيدك اليمين في بقك، يتفضل شوية في إيدك اليسار تنزل بإيدك الشمال. بعدين تغسل وجهك 3 مرات من اول هنا كده من مقدمه للمقدمه، ومن شحمه الاذن لشحمه الاذن. تمام، 3 مرات. لو في لحيه تتخللها. بعد كده بتمسح يديك من اول هنا، لان في ناس بتيجي تقوم حاطط ايده تحت الحنفيه من هنا ويسيب الحته دي. لا، من اول هنا تاني لحد هنا كده برضو 3 مرات. وتمسح على راسك كده 1 2 مرة واحدة بس. النبي صلى الله عليه وسلم لم يرد عنه في الأحاديث إنه مسح على راسه غير مرة واحدة بس. وقال الوضوء مرة مرتين ثلاثا، ومن زاد على ذلك فقد أساء وتعدى وظلم. في ناس تبقى قاعدة تحت الحنفية نص ساعة. إيه يا عم الشيخ في إيه؟ في إيه؟ ما ينفعش. هم 3 مرات، من زاد عن 3 فقد أساء وتعدى وظلم. تبقى زي ما قلت أدي إيدك، ها، استنشاق استنثار، وشك بايدك، بعد كده راسك مره واحده رايح جاي مع اذنك. ما كانش النبي صلى الله عليه وسلم بيغسلهم غير مره واحده، وما كانش بيفرق بين الاذن وبين الشعر. وبعد كده تغسل رجليك الى الكعبين، وتخليل الايه البراجم اللي هو مسحهم. في حته كويس قوي انك قلتها لان انا عايز اقولها وكنت نسيتها. في ناس يا جماعه بتتوضى بتمسح على قفاها. هذا زياده منكره. لا يوجد في اي يعني في اي كتاب من الكتب اللي بتتكلم عن الوضوء ذكر للقفا خالص. حضرتك بعد ما تتوضى حاسس انك عرقان، قمت بغسل بتاع بعد ما تخلص وضوءك، عيني على عيني وراسي. دخلت خدت دش بعدها، عيني وراسي. مسحت على قفاك قبل ما تتوضى، على العين وراسي. انما انك تعمل كده زياده في الوضوء، هذه زياده غير صحيحه. هذه زياده غير ايه صحيحه. كده احنا اتكلمنا النهارده يا جماعه على شروط صحه الصلاه اللي هي ما ينفعش تصلي من غيرها. ان شاء الله بكره بقى نتكلم عن شروط وجوب الصلاه، لان فرق بين شروط صحه الصلاه. يعني ايه شروط صحه الصلاه؟ يعني واحد عايز يصلي نقول له حقق الشروط دي الاول. في 9 شروط لازم تحققهم عشان تصلي. طب شروط وجوب الصلاه، لو في واحد واقف نقول له تعالى لازم تصلي، في يجب عليك الصلاه الان، في 5 شروط موجودين، 5 شروط حصلوا يبقى يجب عليك الصلاه. يبقى الفرق بين شروط صحة الصلاة وبين شروط وجوب الصلاة ان واحد جاي عايز يصلي فنقول له حقق ال9 دولت 9 شروط، تمام. وفي واحد واقف نقول له لا تعالى يا حبيبي صلي، تعالى صلي، لازم تصلي لان تحقق فيك 5 شروط. هنقولهم ان شاء الله بكرة. اسأل الله العظيم رب العرش الكريم ان يعلمنا ما ينفعنا، وان ينفعنا بما علمنا، وان يجعله خالصا لوجهه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. اشوفكم بكرة ان شاء الله. السلام عليكم.